السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كيف حالكم إخواني؟ عشاق التطبيقات الترفيهية، جبنا لكم 6 تطبيقات اليوم. وبالنسبة للأصدقاء الجدد اللي شاهدوا فيديوهاتي لأول مرة، أما الأصدقاء المشتركين في القناة واللي شاهدوا فيديوهاتي من قبل يتوجهوا للموقع الخاص بي أو التطبيق الخاص بي، راح يجدوا جميع التطبيقات الترفيهية التي قمت برفعها، أو الأصدقاء المشتركين لقناتي على التليجرام. مثل ما راكم تشاهدوا الأصدقاء المشتركين يعني المتعودين، حدث لي مشكل لأنه راني نعاني في معاناة يعلم بها إلا الله. مثل ما راكم تشاهدوا الآن عندي المخزون الخاص بي ما عنديش، لأني نحتاج كل مساحة يعني. مثل ما راكم تشوفوا ما عنديش يعني وش نحذف ولا. المهم، لا علينا، راح نقوم لكم بالشرح اليوم عن طريق الهاتف. جبنا 6 تطبيقات، كلها مرفوعة الآن في الموقع الخاص بنا. رايحين نتوجهوا الآن، عفوا، دقيقة، دقيقة فقط نشوفوا الموقع الخاص بنا. هذا هو. هاي قمنا برفعها اليوم، 3 هذه الآن و3 الأخرى اللي كلها تشتغل، و5 كلها تشتغل، كلها تقريبا. حبيتوا تزورونا راح نخلي لكم يعني باش تدخل للموقع، ولا يعني باش تحمّل التطبيق مباشرةً وتولي تطّلع على التطبيقات اللي أقوم برفعها مباشرةً. نتوجه الآن إلى الهاتف، عفوًا دقيقة. عندنا الكود الأول، ألا وهو 241 06 40. تقوم بالتوجه، تنتظر مثل العادة، نشوف فقط الخطوة الأولى بعدها نعطيكم كل الأكواد. أوكي، هذا يشتغل عادي. نروحو للكود الثاني، 7544 651. هذا الكود الثاني. الكود الثالث، 3685 801. أوكي، دقيقة فقط. نروحو للكود الموالي، 362 1264. نروحو للكود الموالي، 82 95 916. الآن بالنسبة، مثل ما راكم تشوفوا، للتطبيق الخاص بي، ها هو أنا أيضا عملت لكم تطبيق تجدوا فيه جميع ما تحتاجونه هنا. أوكي، راح نعطي لكم الآن، اللي حاب يدخل للموقع أو اللي حاب يدخل للتطبيق يقوم بتحميل التطبيق وتثبيته. الآن هذا اللي حاب يروح للموقع، 87 68 043. أوكي، والتطبيق، رابط تحميل التطبيق أو كود تحميل التطبيق، 19 760 38. نتمنى إن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم، وأرجوكم المزيد من الدعم قسما بالله. أنا محتاج للدعم لأنه الإمكانيات قليلة نوعا ما، قلت لكم والتطبيق اللي وعدتكم به اللي أنا نشتغل عليه حاليا راهو متوقف مثل ما راكم ترون. التطبيق اللي وعدتكم به راهو متوقف حاليا بسبب أنه المساحة، ما عنديش المساحة، لأنه كل مرة نقوم بتجربة، كل ما نعدل الكود أو نقوم بعمل برمجية جديدة تتطلب لي مساحة للتجربة. أوكي، فرجة ممتعة، إلى لقاء جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.